Donc, chapitre limite continuité, série numéro 4. Donc, هذه السيري الثانية في limite continuité. On va commencer par l'exercice numéro 1. Soit la fonction f définie sur R par f de x égale. Donc, fonction هذه par intervalle. Donc, on a l'intervalle الأول هو moins l'infini 1 يتسمى. والانترفال الثاني هو 1 plus l'infini. On a l'expression الأولى x plus cosinus pi x sur x moins 1. والexpression الثانية تاع f de x هي racine de x au carré plus x plus 2 moins x. Première question, on va montrer que pour tout x appartient à 1 plus l'infini, c'est-à-dire l'expression الثانية, que f de x égale 1 plus 2 sur x sur racine plus 1. دونك نورمالمون لهنايا كيفاش نفيق الخدمه اللي نخدمها، خاطر فما يا اما فاكتوريزاسيون يا اما كونجوغي. شكون يحب يدخل في اول سؤال؟ يتفضل. شو ندخل هنا؟ آية أنت؟ ايه. آية برا. بريمير كيسيون آية. f دي x égale racine x au carré plus x plus 2 moins x. نعمل conjugué racine x au carré plus x plus 2 fois racine x au carré plus x plus 2 plus x. Donc on multiplie par sa forme conjuguée, هي racine d'x au carré plus x plus 2 plus x. Oui, numérateur ou dénominateur. racine نعملها طول x au carré plus x plus 2 moins x au carré sur نعملو توا نخرجو ان فاكتور من اللوطة. باهي نعملها في ليتاب هذه، ما يسالش معناها نعملها في ليتاب هذه. يا نحبوا نخرجوا x en فاكتور، معناها نحطوا x au carré. ايه fois 1 plus 1 sur x plus 2 sur x au carré plus x. باهي الفوق الساعة نسمبليفيو ب x au carré تقعد لنا x plus 2 و ومن اللوطة هي راسين x au carré بوزيتيف، معناتها x بوزيتيف. معناها هذه نحبوا نخرجوا racine d'x au carré à quoi égale. Donc racine d'x au carré elle est égale à valeur absolue de x, elle est égale à x puisque عندنا في الانترفال 1 plus l'infini معناتها بوزيتيف. معناتها تولي x racine 1 plus 1 sur x plus 2 sur x au carré plus x. Voilà. نخرجوا en facteur x من فوق تقعد لنا x fois 1 plus 2 sur x. Ok, donc في النيميراتور نحطوا x en facteur تقعد 1 plus 2 sur x، ومن اللوطة زاد نحطوا x en facteur في الدينوميناتور. 1 plus 1 sur x plus 2 sur x au carré plus 1 ونسمبليفيو بالx. فوالا يعطيك صح. دونك نعملوا simplification بالx ونلقاو الريزلتا اللي يحب عليه هو. دونك 1 plus 2 sur x sur racine de 1 plus 1 sur x plus 2 sur x au carré plus 1. يعطيك صح آية. باهي كملي آية. اون ديدوير ليميت في البليس لانفيني وتعملي انتربريتاسيون زوز. عندنا 2 sur x ذيكي 0 و 1 sur x 0 و 2 sur x au carré 0 معناتها 1 sur 2. صحيت. باهي كيف نلقاو ليميت دي اف دي اكس ايكال ان دي مي. دونك عندي ليميت دي اف دي اكس. وي تفضل. معناتها asymptote oblique lorsque x tend vers معناتها au voisinage plus infini. Si f admet une asymptote, l'équation y égale à 1 sur 2 au voisinage de plus l'infini. Très bien, يعطيك صح. باش نعاود نذكر بلي زاسامتوت الكا بارتيكولي، ستادير معناتها لاسامتوت فيرتيكال ولا لاسامتوت هوريزونتال. باش نكتبهم لهنايا. دونك كي تبدا عندي ليميت x tend vers l'infini et je trouve un réel b par exemple. دونك لهنايا نجم نعمل انتربريتاسيون. الانتربريتاسيون اللي باش نعملها هي
انه دلتا y égale b هي l'asymptote، مش باش نكملها جمله كامله. دونك asymptote على كوربه هي سي دي اف au voisinage de l'infini. باهي، وفما واحده اخرى. شنو هي الاخرى؟ انه كيف تعمل ليميت، دونك هذه تتم لوريزونتال كيكا ولا. دونك بالنسبه للفيرتيكال كي نعمل ليميت دو اف دي اكس lorsque x tend vers a plus ولا a moins ونلقى ريزولتا لانفيني. دونك لهنايا شنو نجم نقول؟ Admis une branche parabolique. لا، برانش بارابوليك اف دي اكس سور اكس راه. معناها سي اف ادمي une asymptote d'équation x égale à delta x égale à a est une asymptote est une asymptote. صح، على كورب سي دي اف. مالا شنو الفرق بيناتهم هذوما؟ شفتوا واحده لانفيني والاخرى ريال. قلنا فما اسامتوت، هذه ريزولتا لانفيني و اكس تنفير ريال، دونك فما اسامتوت اوسي. دونك يلزم يولي عندكم ريفلكس لهنايا راه اكس فما لانفيني وريزولتا ريال تقول فما اسامتوت، والا ريال وفما ريزولتا لانفيني راه فما اسامتوت. معناها لانفيني وريال ديما فما اسامتوت. اسكو y ايكالا بي ولا اكس ايكالا ا؟ دونك واحده منهم مش تطلع انت. دونك انا كي تبدا اكس تنفير ريال ا مش تقول اكس ايكالا ا اسامتوت. مازلنا ماناش نحكيو على البرانش بارابوليك راهو. دونك هذه الليميت سامبل تاع اف دي اكس لورسك اكس تنفير لانفيني ولا اكس تنفير ا بلس ولا ا موان. باهي نرجع نكملوا ليكزارسيس نتاعنا باش نمشيو لكاستيون 2. Pour tout x appartient moins l'infini 1. نعملوا limite lorsque x tend vers moins l'infini نتاع x plus 1 sur x moins 1. باهي لاحظت انه رحمه السؤال انت ماشي بالك سؤال هو الاخراني هذيك اون ديدوير راهو. ايه هذيك فهمتك. رحمه اون ديدوير. دونك زدت لنا مونطري قبل، دونك باش نعملوا مونطري. مونطري كوا؟ مونطري سيت انيغاليتي وبعد تالي نعملوا اون ديدوير. ارجع معايا من الاول. نعملوا كوسينوس بي اكس كومبري انتر موان 1. صحيت. باهي انت توا لهنا فهمت انه ليكسبريسيون دي اف دي اكس المعنيه بالامر لهنا هي ليكسبريسيون الاولى مش الثانيه كمان. ايه مسيو. على خاطر اكس ابارتيان مو لانفيني 1، دونك هو بالانترفال هذا تعرف روحك شنو الفونكسيون تخدم عليها. بكري شفتوا كيف قال لي اكس ابارتيان 1 بلس لانفيني خدمت بالاكسبريسيون الثانيه، وتوا كي قال لي اكس ابارتيان مو لانفيني 1 نخدم بالاكسبريسيون الاولى. بون كيما قالت لي رحمه باش نبدا بالكوسينوس بي اكس كومبري انتر موان 1. اوكي. دونك كيما قلت لي رحمه كوسينوس بي اكس الي كومبري انتر موان 1. تفضل كمل. اكس موان 1 اكس موان 1 لنا باش نزيدو اكس للكوسينوس بي اكس كيف للمومبر هذايا على دروات اكس بلس 1. فوالا دونك عملنا نعملوا ليتاب الثانيه. نعملوا اكس سور اكس موان 1 ونقلبوا البلايص خاطرها نيجاتيف. مادام نيجاتيف خلينا نعملوا ان بتي مو لهنايا باش نظهروا انه اكس موان 1 نيجاتيف، خاطر احنا مادامنا مش نقسموا على اكس موان 1 ولا باش نعملوا ملتيبليكاسيون بار اكس موان 1، دونك il faut vérifier le signe de x moins 1. On a x inférieur à 1, c'est-à-dire x appartient à l'infini 1 معناتها x inférieur à 1، donc x moins 1 est inférieur à 0. Voilà, donc لهنايا عرفنا انه x moins 1 est un nombre négatif. Lorsque je divise par x moins 1 maintenant, je change les signes. Signe هذا باش يولي supérieur égal. هو كيما تحب، لو تحب تقلب لي سيني هذوما والا تقلب لي نومبر معناتها اكس بلس 1 تجيبها لتالي واكس موان 1 تجيبها لقدام. باهي قلنا مالا ليكسبريسيون هذه او ميليو هذيك سي ليكسبريسيون دي اف دي اكس. مالا نحطو اف دي اكس لهنايا لي كومبري انتر simplification par x moins 1 ou x moins 1 on obtient 1. نحطو 1 من الجهه هذه، وبالنسبه ل x بلس 1 سير x moins 1 دونك باش نحطها لهنا. شفتوا شنو عملت؟ ما هو دونك جبت هذه دونك النومبر هذايا يتسمى هو اصغر حاجه، دونك حطيناه على اليسار لنا. وبالنسبه للان كي عملنا simplification دونك الان لي supérieur égal à f de x elle هي supérieur égal à x plus 1 sur x moins 1. Maintenant on va déduire la limite de f en moins l'infini.
Donc, بالنسبة limite de f en moins l'infini, puisque on dit encadrement, donc je peux utiliser cet encadrement pour déterminer la limite de f en moins l'infini. Donc, tout simplement, je calcule la limite de x plus 1 sur x moins 1, lorsque x tend vers moins l'infini. Puisque c'est une fonction rationnelle, alors je peux mettre le monom plus haut degré, le x, sur le monom plus haut degré, le x. Donc, après simplification, on obtient 1. Donc, la limite de 1 hier, 1. Donc, هذه أول point. ثاني point, la limite تاع هذه. Donc, puisque هي c'est une constante, je peux mettre directement là هي 1. Donc, l'encadrement avec les deux limites, on peut déduire que la limite de f de x, lorsque x tend vers moins l'infini, elle est égale à 1. On passe maintenant à question 3. Donc, pour la question 3, on va étudier la continuité de f en 1. Étudier la continuité de f en A. Donc, je me rappelle juste le théorème pour montrer que f est continu en A. Donc, f est continu en A. Il suffit de montrer que, ou bien il suffit de calculer la limite de f en A+. Aussi, on calcule la limite de f oui, en moins. Ensuite, il faut comparer avec le réel f de A, oui. Donc, إذا بينت هذوما الكل يتسمى f est continu en A. Donc, إذا بينت إنه limite de f à droite égale limite de f à gauche égale f de A, alors f elle est continue en A. باهي باش نعمل limite de f en plus. نبداو بال en plus قبل. limite de f en plus. Donc, en plus نرجع للورقة هذه. Donc, en plus هو كي تبدا x supérieur à 1. Donc, هذه تتسمى en plus. وكي تبدا x inférieur à 1 هذيك تتسمى en moins. باهي في الان بلس عندنا limite racine de x au carré plus x plus 2 moins x lorsque x tend vers 1 plus. Puisque cette expression elle est continue, donc je peux remplacer directement par 1 et j'obtiens racine de 4 moins 1 اللي هي 2 moins 1 اللي هي تطلع 1. Donc la limite de f en 1 plus est égale à 1. بالنسبة ل f de 1 تو شفتوا لأن عندنا supérieur égal à 1 ولا؟ دونك هذه زادة تخدم دو رول. تنجم تعمل ليميت في الان بلس بهذه و اف دي 1 اوسي تحسبها بهذه. خاطر علاش؟ اكس سوبيريور ايكال 1. الان فيرمي لان معناتها الان ابارتيان انترفال الثاني مش الاولى. مالا لنا نجم نزيد قدام هذه التي ايكال اف دي 1 باش ما نقعدش نعاود نحسبها. قعدت لنا تو الليميت الثانيه. Je dois calculer la limite x plus cosinus pi x sur x moins 1 lorsque x tend vers 1 moins. Limite de f maintenant en 1 moins, elle est égale à la limite de x plus cosinus pi x, le tout sur x moins 1. x tend vers 1 moins. سيدي شكون عمل هذه صعيبة شوي. احنا كان نبدلوا بالان شنو نلقاو بربي من الفوق 0 sur 0. صحيح باش نلقاو 0 sur 0. باش نلقاو 0 sur 0. شكون عنده فكرة كيفاش نخدمها هذه؟ نخرجوا مسيو اكس اون فاكتور من الفوق ومن اللوطة. ايه وبعتالي شو مش نعملوا بها كي نخرجوا اكس اون فاكتور ما تعطيك شيء. نقسم على الاكس كاري. نقسم على اكس كاري زاد شو مش تعطيك تقسم على اكس كاري. مسيو نعملو كونجيغي. ما يتعملش كونجيغي كي يبدا عندك كوسينيس ولا سينوس. باني خلينا نذكر قبل كل شيء بالفورمولات نتاع الكوسينيس اللي شفناهم في الكور. دونك عندنا فورمولا تقول ليميت دو 1 موان كوسينوس اكس سور اكس لورسك اكس تون فير 0 هذه ايغال ا كوا 0. باهي. والليميت الثانية 1 موان كوسينوس اكس سور اكس او كاري لورسك اكس تون فير 0 زاد. صحيت هذه 1 سور 2. برا يزي هيك احنا واحدة منهم مش نستعملها. بالله لاحظوا مليح شفتوا اكس تون فير 0 لنا ولا في هذه اكس تون فير 0 في هذه اكس تون فير 0. اغزر احنا شنو عندنا اكس تون فير 1.
دونك لهنايا 100% فما شونجمون دي فاريابل. شنو معناتها شونجمون دي فاريابل؟ باش نجي يعني مثلا الذي شفتها في الديليميناتور باش نحطها اون بوز جرانت اكس، هذيك باش نبدلها بجرانت اكس. راح تتبعوا معايا كيفاش باش نعمل بالضبط. اون بوز grand x égale x moins 1. Lorsque, شوف le grand x وين tend معناتها elle tend vers quoi le grand x? Lorsque petit x tend vers 1 moins, grand x elle tend vers quoi? ثبتوا مليح. هذه elle tend vers 1 moins. هذه 1 moins moins 1 شو تعطيك؟ 0 plus ولا 0 moins؟ 0 moins. صح تعطيك 0 moins خاطر الان اكبر من 1 moins. هو الان موا اش معناتها الان موا؟ هو عباره على 0.999 الا واحد. شنو مش تلقى؟ مش تلقى عدد نيجاتيف ولا معناها تلقى 0.0000 اتسيتيرا. هذاك يتسمى 0 موا. باهي هذه اول خطوه عملتها. تابعوا معايا مليح. يعني توا جيت للجرانت اكس هذه سميتها اكس موان 1. وباش نبدل الاكسبريسيون الكل ما عادش نحب نشوف بيتي اكس، نحب نشوف كان جرانت اكس. قلت اول حاجه نشوف اكس تون فير كوا. هذه البيتي اكس هذه elle tend vers quoi? Elle tend vers 1 moins. Donc là j'ai conclu que grand x elle tend vers 0 moins. Donc il nous reste quoi là? Il nous reste de remplacer petit x par son expression convenable. اش معناتها؟ باش نجي قدام هذه توا elle est équivaut à quoi هذه؟ نحب البيتي اكس يقال كوا؟ إيجال 1. لا مش نجيب هذه لنا نقصد X plus 1. صحيح. دونك Grand بيتي X اكس plus 1. grand x plus 1. ركزوا لي مليح. Plus 1. petit x égale grand x plus 1. باش نحطهم كادري. توا باش ناخذ هذه. اخذ شو باش نعمل توا؟ ليميت دي اف في ال 1 موان. ما هي ليميت x تون فير 1 موان. مش نعاود نكتبها باش نخسر شيء. x plus cosinus pi x le tout sur x moins 1 égale ليميت. اخذ شو باش نكتب توا؟ باش نعاود نكتب grand x تون فير كوا؟ تون فير 0 موان. وتاو باش ناخذ كل اكس لهنايا مكتوبه كل اكس شاك اكس لنا مكتوبه باش نبدلها بجرانت اكس بلس 1. معناها باش نلقى البيتي اكس هذه باش تولي لي جرانت اكس بلس 1 وبلس كوسينوس بي فاكتور جرانت اكس بلس 1 ولي تو سور جرانت اكس خاطر هذيك سميناها من الاول اكس موان 1. نزيدو نتبعوا. باش نعطيكم ميثود اخرى راهو. باش نعطيكم ميثود اخرى بلو فاسيل. غنكملوا هذه قبل. هذه تسمى الميثود تاع شونجمون دي فاريابل. يتسمى بدلنا الفاريابل اكس موان 1 بالجرانت اكس. باهي اول حاجه تو باش نعملها بعد ما لقيت الاكسبرسيون جديده هي باش نعمل ديفلوبمون لنا. انا باش نعمل ديفلوبمون اكس فوا بي و 1 فوا بي زاد. شنو باش تولي عندي؟ تولي عندي ليميت اكس تون فير 0 موان جرانت اكس بلس 1 plus cosinus px plus pi les tout sur grand x. نحبوا نتفكروا مع بعضنا الفورميل هذه. احنا تو كي تبدا عندي كوسينوس x plus pi elle est égale à quoi حسب ما شفنا في التروازيام اني elle est égale à moins cosinus x. دونك هذه فورميل شفناها في التروازيام اني في الدرس نتاع الفورميل تريغونومتريك. هذيك باش نستعملها تو. يعني عندي كوسينوس بي اكس بلس بي شنو تولي؟ هاك البلس بي هذه كي تحب تنحاها تولي لك موان كوسينوس اكس. شفتوا البلس بي هذه تنحات ولا ولات موان برا موان كوسينوس. اني كيكه بالضبط باش نعمل لنا. خلينا نزيد نبدل كوسينوس بي إكس. اي صحيح. هاواني البي هذيك باش نحاها باش تولي موان. معناها البلس هذه شفتها البلس هذه باش تنحى وتولي موان. هاو شنو باش نكتب تو؟ الاكس هذه قبل كل شيء صح خلينا نعملها سير اكس هذه وحدها. معناها جرانت اكس سير جرانت اكس بلس 1 موان كوسينوس بي اكس موان كوسينوس بي اكس لورسك اكس تون فير 0 موان. سامبليفيكاسيون لهنايا تولي لنا ليميت دو 1 بلس 1 موان
كوسينوس بي اكس. جوست تعاود كتبتها برا خاطر حاسي بها هيك باش نعطي ريزولتا توني لا محاله. اما قبل ما نعطي ريزولتا حبيت نكتب حاجه. ترى ارجع معايا للفورمول هذه 1 moins cosinus x sur x lorsque x tend vers 0. قولوا لي شنو الفرق بين هذه، معناها هذه الكل نقصد وهذه انا كنت نكتب فيها تو. الفرق الوحيد هو البي. صحيت. ناقصه بي من لوطه يوليو يشبهوا لبعضهم. ناقصه بي من لوطه. دونك كان علاش لا ما نضربش في البي لهنايا ونضرب في البي من الفوق. ما عندي الحق نضرب البي في النيميراتور وفي الدينيميناتور. دونك هذه تو الليميت نتاعها ولا تتشبه برشا لهذه. هذاك علاش تو الليميت نتاع هذيك في الزيرو باش تعطيك زيرو، وزيرو فوا بي تعطيك زيرو. دونك شو قعد لهنا؟ قعد 1. دونك الريزولتا فينال هو 1. باهي نعطي الكونكلوزيون ولا نعملوا دوزيام ميثود قبل؟ باهي نعطيكم الدوزيام ميثود باش تشوفوا الفرق ما بين هذه والميثود الاخرى. باش تعجبكم الميثود الثانيه خير. هذه باش نحطها بريمير ميثود. هذه لا بريمير ميثود. هات نشوفوا مع بعضنا دوزيام ميثود. باش نفكركم ساعه بديفينيسيون. باش ندخلوا شويه في الديريفابيليتي لهنا. هي ديفينيسيون شفناها في التروازيام اني سيونس ولا مات ولا لا هو. دونك شفناها في التروازيام اني. اشنو تقول هذه؟ on dit que f est dérivable en un réel a s'il existe un réel L tel que limite de f de x moins f de a sur x moins a lorsque x tend vers a est égal à L. هذيك باش نقولوا ديريفابيليتي. فكرتها الفورمول ولا وقتاش تقول f ديريفابل en a. دونك كي تحسب ليميت وتلقى ان ريال on a le droit de dire que f est dérivable en a. باهي والال هذاك بالتحديد شنو يطلع اسمه؟ يطلع نومبر ديريفي دي اف en a. هذاك اف بريم دي ا. صحيح. انا نحبكم تركزوا لي في هذه. تو شوف هذه الليميت باش نعملها والريزولتا هي اف بريم دي ا. شوف كيفاش باش نستغل الفورمول هذه باش نجم نعمل الكالكول دو ليميت في الدوزيام ميثود. باش نعاود نكتب لكم الاف قدامكم. دونك عندنا ليميت دي اف في الان موان اللي هي ليميت اكس تون فير ان موان اكس بلس كوسينوس بي اكس سور اكس موان 1. شفتوا هذا في النيميراتور باش نحطوا. دونك هذا في النيميراتور الكل اون بوز هاش دي اكس باغ اكزومبل بويسكو عندي جي من بعدها في الاكزرسيس. دونك نحط اون بوز هاش دي اكس ايغال اكس بلس كوسينوس بي اكس. باش نخلي لهنا يستاير فارغ باش نزيد فيه حاجه من بعدها. اغزر شنو ولا عندي تو يا جماعه؟ لا ليميت دي اف اون ان موان هي لا ليميت. قلنا هذه الكل سميناها هاش دي اكس كاكا ولا الفوقانيه هذيك صفراء سميناها هاش دي اكس. وملوط عندنا اكس موان 1 ولنا اكس تنفير ان موان. نورمالمون حسب الفورمول هذه شنو ناقصه من الفوق لهنا في النيميراتور؟ شنو ناقصه؟ H de 1 moins de 1. صحيت. ناقصه هاش دو 1. ناقصه هاش دو 1. دونك الهاش دو 1 اكوا تيغال راح نحسبها الفوق هي 1 بلس شنو نحسبها بهذه معناتها كوسينوس بي 1 plus cos pi. صحيت 1 بلس كوس بي. والكوس بي قداش تيغال؟ مش موان 1 ولا قداش؟ 0. ايغال 0. ما عندي الحق نزيد لان موان هاش دو 1 بويسكو هاش دو 1 ايغال 0 عندي الحق نحطها معناتها. وعلاش حطيت هاني تو نحب نظهر الرابور سو فورم اف دي اكس موان اف دو ا سور اكس موان ا لورسك اكس تون فير ا. دونك ولات بريسك عندي نفس الفورم اللي حطيتها اونكادري. هذه ناقصه كلمه برك اني ما باش نحط هذه تيقال كوا باش نحط حسب الفورمول شو نحطها يقال L. هاش بريم دو 1. صحيح هاش بريم دو 1 باش نحطها. دونك مالا قبل ما نحط هذيك ايغال هاش بريم دي 1 يلزمني نقول كلمه صح. لازمني نقول انه هذه ديريفابل اون 1. هاش ديريفابل même sur toute terre, elle est dérivable sur toute terre. Alors elle est dérivable en 1 à gauche ou bien comme تحب انت.
هذيك مالا ايكال هاش بريم جست باش نزيد غوش وبرا على خاطر عندي ان موا دو ان الهاش بريم دي اكس. دونك اكوات ايكال هاش بريم دي اكس. هاكا الهاش دي اكس قدامكم. دونك الهاش بريم دي اكس ديريفي نتاع الاكس هي 1 والديريفي نتاع كوسينوس بي اكس نفكر بالفورمولات زاد كالعاده باش ناخذ دي فورمول. مثلا هذه سميتها اف وهذه سميتها جي. نحب نعمل الاف بريم دي اكس. دونك الديريفي شنو تطلع الديريفي نتاع الكوسينوس ا اكس تحط موا الا هذه الكوفيسيون نتاع الاكس تولي دونك تولي موان ا فوا سينوس ا اكس بلس بي. وبالنسبه للثانيه جي بريم هي الا هذه كي العاده نخليوها لبرا وتولي في عوض بلاصه سينوس مش تحط كوسينوس ا اكس بلس بي زد. دونك هذوما لي دو ديريفي نتاع السينوس ونتاع الكوسينوس. ثبتوا فيهم مليح. الكوسينوس الديريفي نتاعها هي موان سينوس، هذه تحفظها. الكوسينوس الديريفي نتاعها هي موان سينوس. وكي تبدا عندك كوسينوس ا اكس بلس بي تولي موان ا سينوس ا اكس بلس بي. هكا الدخلاني ما يتبدلش. شفتوا ا اكس بلس بي ما تبدلناش لهنا، جوست الا هذه خرجت لبرا هكا ولات موان ا. وبالنسبه للسينوس ا اكس بلس بي السينوس الديريفي نتاعها كوس. السينوس الديريفي نتاعها كوس والا هذه تولي تخرج لبرا تولي ا كوسينوس. باهي احنا عندنا كوسينوس بي اكس. كوسينوس بي اكس تخرج لبرا موان بي سينوس بي اكس. شفتوا الكوس تبدلت بالسين ونزيدوا كلمه موان. باهي نكمل تاع الليميت نتاعي هاش بريم غوش دي 1. دونك ناخذ هاش بريم هذه ونبدل اكس بال 1 هكا تولي لي 1 موان بي سينوس بي. اور سينوس بي اكوات ايكال ما عرفتهاش احسبها بالكالكولاتريس. حط راديان واحسب سينوس بي تلقاها زيرو. مالا ريزلتا فينال هي 1. مالا هكا لقينا نفس الشيء. هذه خدمنا بالتيوريم تاع الديريفابيليتي والاخرى عملنا شونجمون دي فاريابل. باهي نرجعوا للاكزرسيس نتاعنا توا. اش قلنا فيه الاكزرسيس في الكيسيون هذا بالذات؟ مازلنا في 3 احنا. دونك عملنا ليميت دي اف في الان موان elle est égale à la limite de f في الان بلس aussi est égale à f de 1 كلهم لقيناهم 1 خاطر. donc équivaut à dire que f est continu en 1. donc l'égalité نتاع limite à droite ou limite à gauche ou le f de 1 خلينا نقولوا انه f est continu en 1. on passe maintenant aux quatrième question. Montrer que l'équation f de x égale à 0 admet au moins une solution. donc فما كلمة au moins une solution. تعرفوا انه التيوريم هذايا هو تيوريم دي فالور انترميديير نسميه تي في اي. لكن لنا ما عندناش معناها في السؤال ما طلبش مني باش نبين انه ادمي اون يونيك سوليسيون. جوست طلب ادمي او موان اون سوليسيون. وتعرفوا فما فرق ما بين او موان وما بين يونيك سوليسيون. بالنسبه لاو موان معناها تكتفي دو كونديسيون. هذه كيف تحب تلوج على au moins une solution. Donc, la condition l'oula يلزم f continue sur l'intervalle i avec a ou b appartient à i. La condition الثانية on calcule f de a, on calcule f de b, le produit نتاعهم يطلع négatif. Donc, je peux conclure que f de x égale 0 admet au moins une solution. كان جا سؤال admet une unique solution باش نزيد une troisième condition اللي هي la monotonie. معناتها il faut montrer que f est strictement monotone, c'est-à-dire on va montrer que f est strictement croissante ou bien strictement décroissante sur l'intervalle i. On commence maintenant par la continuité de f. حسب رايك موان ان ديمي زيرو وين موجود؟ الانترفال الاولى ولا في الانترفال الثانيه؟ الانترفال الأول. الأولى على خاطرها انفيريور 1 خاطر وي. دونك الانترفال الاول هذايا اللي هو موان انفيني 1. دونك عندي موان ان ديمي زيرو elle est inclus dans cet intervalle. دونك هنايا المعني بالامر هو الاكسبريسيون الاولى. دونك كيما تلاحظوا هنايا موان ان ديمي زيرو موجوده في الانترفال الاول. دونك باش ناخذوا هذه
ونبينها كونتينيو، ونحسبوا اف دي موان ان ديمي و اف دي زيرو بالاكسبريسيون الاولى زاد. باش ناخذوا كونتينيوتي قبل كل شيء سير انترفال. دونك كوسينوس بي اكس انا عندنا الحق نقولوا اي كونتينيو سور توت ار. الور continue sur moins l'infini 1. تحب تقول sur moins 1 demi 0 مش مشكلة، ماني نحب نحط الانترفال الكل. دونك هذه الأولى. كيف عندنا x est continu sur moins l'infini 1 aussi، qui est continu sur R en particulier sur moins l'infini 1. ولهنايا الدينوميناتور هذاك نجمو ناخذو بالطريقة هذه 1 sur x moins 1. Donc, c'est une fonction rationnelle, donc elle est continue aussi sur moins l'infini 1. Alors, f, x associé, x plus cosinus px, est sur x moins 1 est continue sur moins l'infini 1. Donc, je vais la continuité sur i. Mais allez, f de a fois f de b, ben, négatif au cas. Alors, je calcule f de moins 1 demi. Ensuite, f de 0. Donc, moins 1 demi plus cosinus moins pi sur 2 est égal à 0. Sur moins 1 demi, moins 1 est égal. Le moins 3 demi fait le dénominateur. Moins 1 demi fait le numérateur. هذه تعطينا 1 sur 3. Simplification par 2 ou simplification par moins. Donc, مثلتنا ال f de 0 طبعا. ال f de 0 هي cosinus 0 sur moins 1. Donc cosinus 0 هي 1, 1 sur moins 1 تعطينا moins 1. Voilà, مالا هنايا عندنا f de moins 1 demi fois f de 0 elle est égale à moins 1 tiers. C'est un nombre négatif بالطبيعة puisque عندي هذه positif وهذه négatif, donc le produit نتاعهم négatif. Donc je peux conclure maintenant que l'équation f de x égale à 0 admet au moins une solution alpha appartenant à l'intervalle moins 1 demi 0. Cinquième question. بالنسبة للتيب نتاع لي كيستيون هذوما الحقيقة هما دي كيستيون تيبيك معناتها يجيو في ديفوارات راهو. دونك برشا ساذ يجيبوهم في ديفواراتهم، ان شاء الله تلقاوها في ديفوار كنترولز علاش لا. كيفاش باش نخمم فيها على الاقل نعطيكم الفكره، خاطر راني ما نضمنلكش تجيك هذيك بالضبط راهو، تنجم تجيك حاجه اخرى معناها. اما المهم فما الفا مش تطلعها اون فونكسيون دي الفا. مره يقول لك اعطيني اف دي الفا راه قداش، ولا اف بريم دي الفا، ولا سينوس بي الفا، ولا كوسينوس درا شنو في الفا. مع انت لازمك تكون مستعد وتكون عندك الفكره، ما تكونش عندك اكزرسيس مقمر. فهمتوا شنو نقصد؟ نعطيكم اني الميثود، ميثود دي ترافاي، وبالتالي انت ماك الميثود دي ترافاي هذيك تنجم تخدم اي اكزرسيس وكان اي كاستيون كان فيها حوايج كيما هكا موجودين حتى في اخر العام راهو، حتى في لي زيكزامان تاع الباك موجودين السؤالات هذوما. باهي نعطيكم الفكره هذه اول مره، والمره الجايه توليوا طلعها ديريكت وحدكم. دونك كاستيون 5. On va montrer que sinus pi alpha, ou bien on déduire que sinus pi alpha est égal moins racine de 1 moins alpha au carré. Donc ça الحكايه اللي تجلب لي انتباهي هي الالفا. فما الفا في الحكايه هكا ولا؟ مادام فما الفا في الحكايه دونك اني وحدي باش نقول الالفا منين جات من الكاستيون 4. جات من الكاستيون 4. دونك جات من الكاستيون 4 الالفا هي une solution de qui؟ de l'équation f de x égale à 0. هذيك اش معناتها؟ معناتها f de alpha égale 0. دونك هذه المفتاح، هذه الكلي هذا باش تحل لك الاكزرسيس كاستيون. لازمك تعرف انه f de alpha elle est égale à 0 وعندك هذه راه ولات عندك صاي بينتها انت، بينتها لو فما au moins une solution alpha ولا une solution alpha l'équation f de x égale à 0. معناتها أول حاجة نبدأ بها نقول on a f de alpha égale 0.
و f دي الفا شو تعطيني هي؟ Je remplace x par alpha et j'obtiens alpha plus cosinus pi alpha, le tout sur alpha moins 1 est égal à 0. ونزيد نكمل عليها. دونك الالفا موان 1 في الدينوميناتور نورمالمون حتى كيف نجيبها لهنايا بحديث زيرو تتنحى، خاطر راني باش نعمل 0 فوا الفا موان 1 مانا باش تقعد الفا بلس كوسينوس بي الفا ايكال 0. انفان الفا بلس كوسينوس بي الفا ايكال 0 معناتها نجيب هذه au deuxième membre et j'obtiens cosinus pi alpha est égal à moins alpha. نورمالمون راني لهنا كملت الخدمه نتاعي، نتلفت في الكاستيون نلقى روحي طالب مني سينوس بي الفا مش كوسينوس بي الفا. الفرق الوحيد اني في عوض نلقى بالسينوس لقيتها بالكوسينوس. وحدي معناتها كيف حطيت اف دي الفا ايكال 0 وصلتني للكوسينوس بي الفا مش للسينوس بي الفا. انتم تو مش تقولوا لي كيفاش باش نحول الكوسينوس للسينوس. عندي شي فورمول، عندي شي ريلاسيون ما بين الكوسينوس والسينوس تعرفوها انتم من قبل. Moi, pi sinus alpha, pi alpha. لا، فما فورمول قريتها ممكن في البريمير اني قريتها ولا في الديزيام اني. الفورمول هذه تجمع ما بين الكوسينوس والسينوس. تذكروهاش؟ فيها كاري. Cosinus au carré plus sinus égale à 1. Oui, cosinus au carré plus sinus au carré est égal à 1. Oui. Donc الفورمول معناها اللي باش خليني نحول الكوسينوس للسينوس هي هذه. Donc on peut utiliser la formule suivante. Cosinus au carré pi alpha plus sinus au carré pi alpha est égal à 1. هذه هي الفورمولا اللي حنشوفها. بويسك هو طلب مني يحب نطلع سينوس، دونك كان نخلي سينوس لهنا ونهز الكوسينوس كاري بي الفا لو دوزيام مومبر. شنو تولي هذه تو؟ On obtient sinus au carré pi alpha est égal à 1 moins pi alpha. 1 moins cos au carré pi alpha. Oui. ونكمل عليها 1 moins شنو؟ الكوس بي الفا شو تقال هي؟ تقال مو الفا لقيتها ولا؟ دونك كان عندي او كاري، دونك باش نحط موا الفا او كاري. معناتها تولي 1 moins الفا كاري. سينوس كاري بي الفا est égal à 1 moins الفا او كاري. يا سيدي مازالت اخر مرحله تو. شفت على قداش مراحل باش نخدمها هذه ولا؟ على 3 مراحل. دونك هذه تتسمى المرحله الاولى، هذه المرحله الثانيه، وتوا باش نعملوا المرحله الثالثه. علاش؟ باش نحل كاري يعني جوست برا. اما حبيت نذكركم فورمول. كي تبدا عندك اكس او كاري est égal à a والa un réel positif. Elle est équivaut à dire quoi dire? ما est égal moins racine de a ou grand X égale racine de a. كيكا ولا؟ باهي. احنا توا باش نحيو الكاري. Puisque l'alpha est une valeur bien déterminée في l'intervalle moins 1 demi 0, alors sinus pi alpha est يا اما égal racine معناتها sinus pi alpha هذه يا اما égal racine de 1 moins alpha carré ou sinus pi alpha égal moins racine de 1 moins alpha carré. واحده منهم صحيح. هو اعطيني ريزلتا راهو يطلع بالموان صحيح، معناها هذه تطلع غلط. احنا كيفاش باش نبينوا ملا انه sinus pi alpha égal هذيك؟ علاش يقال موان هي؟ هات خلينا نفسخ ونعاود نكتبو ترى. هنا الفا appartient à moins 1 demi 0. Alors pi alpha appartient تولي لي moins pi sur 2 et 0. نصور السيركل تريغونومتريك مثال خلينا نشوف فيها كيف تطلع السينوس هذه. هاي باغ اكزومبل هذه السيركل تريغونومتريك، هذا الاكس نتاع الكوس وهذا الاكس نتاع السين. هذه هي الزيرو، هذه هي البي سور 2، هذه البي وهذه المون بي سور 2. احنا عندنا مون بي سور 2 0، دونك احنا في الانترفال هذا تو السينوس كيف هي في الانترفال هذا؟ سينوس نيجاتيف. مادام السينوس نيجاتيف في الانترفال هذاك، مالا كيف الناحية الكاري
نولي نحط موان راسين دو ا معناتها نحط موان راسين دو 1 موان الفا كاري مالا جوست انا نديكلاري انه سينوس بي الفا est une valeur négative donc sinus pi alpha est égal moins racine de 1 moins alpha au carré. Voilà donc هذه finalement قيت sinus pi alpha à quoi égal. مسيو كيفاش تحولنا من كوس وكاري بي الفا لموان الفا وكاري؟ اوكي نرجع من الاول معناتها. معناها شنو هما لي زيتاب وبرا يندرا حولناها ولا شو عملنا؟ هي كوسينوس بي الفا est égal moins alpha سي بون ليتاب هذه ولا؟ ايه باهي كوسينوس كاري بي الفا شنو تساوي هي كوسينوس كاري اكس يا فاطمه؟ تساوي كوسينوس اكس لتو كاري راه الكريتير هذه كيما كاري فوق الاس كيما كاري على الكل. ايه باهي احنا عندنا كوسينوس بي الفا كواتيغال ولا مش لونها بالاخضر. هذه كوسينوس بي الفا عندي تساوي موان الفا زدتها كاري دونك انا حطيت هاني ما ريتهاش هذيك مريق سامحني. اوكي دونك هذيك موان الفا قاعده وحدها لا ليه رجعت لذية ما تعرفش نضبطها بالفلاش مريق سامحني. رجعت لا اسمح تفضل بعيش يا فاطمه. السؤال السادس تو اقرأنا سؤال فاطمه. Soit G la fonction définie sur 0 pi sur 2 par G de x est égal à f de 1 sur cos x si x appartient à 0 pi sur 2 où G de pi sur 2 égale à 1 demi. Étudier la continuité de G à gauche en pi sur 2. Oui, معناها باش نعملوا الليميت نتاع G في x تنفير pi sur 2 moins normalement ونقارناها بالجي سور بالاف دو بي بجي بي سور 2 كان لقيناها نفسها معناها راهي كونتينيو. صحيح معناتها نحسبوا الليميت قبل وبالتالي نعملوا comparaison avec g de pi sur 2 si on a trouvé limite égale à 1 demi c'est-à-dire g est continu كان لقينا différent g n'est pas continu. باهي باش نرجعوا تو للليميت. تفضل فاطمه كيفاش نحسبوا الليميت؟ g de x lorsque le temps g de x tend vers pi sur 2 plus de f بشويه في عقل هي g de x à quoi égal à f de 1 sur cosinus x. Donc g c'est une fonction comment on l'appelle Fatima? On appelle comment? G composé. صحيح c'est une fonction composée. Donc هي c'est une fonction composée. إذا اعتبرنا أنه مثلا هذه هي الفونكسيون u معناتها ال u دي x هي 1 sur cosinus x. g مش تطلع هي f rond u دي x. احنا نحبوا نحسبوا الليميت. Limite ta fonction composée, on commence par quoi? Par u ou par f? On commence par u. صحيح on commence par u. Donc on commence par u اللي هي 1 sur cosinus x. حتى من غير ما تسميها انت u و v و f. Limite de 1 sur cosinus x في pi sur 2 moins. Elle est égale à quoi? Est égale 1 sur 1 normalement. 1 sur 0 1 sur 0 صحيح. الكوسينوس بي سور 2 هي 0. ما دام احتاجنا توا 0 بلس ولا 0 موان ما كانش ما نجمش نطلع ريزولتا. دونك يلزمني نشوف الكوسينوس 0 موان قلت لي ولا 0 بلس. نعطيكم حل كيفاش تعرفيها 0 موان ولا 0 بلس. طابلو دو سيني ولا كيفاش بكيف؟ صحيت نشوفوا تابلو دو سيني فاطمه صحيت. ها يا سيدي هاو تابلو دو سيني باش نشوفوا التابلو دو سيني نتاع الكوسينوس. هكاك السيركل تريغونومتريك قدامكم مصوره باش نحط 0 بعد باش نحط بي سور 2 وبعد باش نحط بي هكا 0 وبي سور 2 وبعد نحطوا بي. كيف نيا الكوسينوس في الانترفال 0 بي سور 2 بوزيتيف ولا وبعدها تولي نيجاتيف. دونك في 0 بي سور 2 نيجاتيف في 0 بي سور 2 بوزيتيف بعدها ايجال 0 في البي سور 2 ونيجاتيف في البي سور 2 بي. دونك هذه تابلو دي سيني نتاع الكوسينوس. احنا عندنا ليميت في البي سور 2 موان دونك احنا جينا بالضبط قبل بي سور 2 هذه تتسمى بي سور 2 موان. دونك اون ا بيان 0 كومون 0 بوزيتيف ما هذه سي 0 بلس
مادام هذه سي 0 بلس ما الريزولتا نتاعنا شنو تطلع؟ تطلع plus l'infini, oui. Et je calcule la limite de f maintenant. Lorsque x tend vers le résultat trouvé, la limite l'oula, elle plus l'infini. Donc, نخدم limite fait plus l'infini. Et j'obtiens quoi? D'après la première question, on a limite de f en plus l'infini égale à quoi? Je connais ذكرني قداش قيناها 1 demi, je crois. هكا ولا؟ 1 demi هكا قدامنا هذه 2 sur x تطلع 0 2 sur x carré 0 دونك هذه 0 وهذه 0 وهذه 0 دونك طلعت 1 sur 2 بكريك. مالا لهنايا باش نحط ديريكتومون انه ليميت est égal à 1 sur 2. فوالا هكا يتسمى بينا voilà هكا يتسمى حسبنا la limite de g en pi sur 2 moins elle est égale à quoi? Elle est égale à résultat final اللي هي 1 demi. Madame قيناها 1 demi, il faut comparer maintenant la limite de g en pi sur 2 moins avec g de pi sur 2. Donc, حسب l'énoncé في l'exercice, عطانا g de pi sur 2 est égal à 1 demi. On peut dire مالا أنه g est continu à gauche en pi sur 2. Voilà هيك يتسمى كمان l'exercice numéro 1.